السلام عليكم حبايب. اليوم وياكم مصطفى من قناة M5M. طبعا اليوم عندنا هذا البلاي 5 السلم. قبل يومين نظفته لان قام السيدي مالته ما يشتغل، فاضطريت فسخته وحاولت انظفه وكملت. السائل مال التبريد ما بدلته طبعا، فرجعت شديته على حسب الوصول اشتغل ماكو اي مشكلة. قام يطلع عندي شاشة زرقاء ويقول لي انه درجة الحرارة عالية وصوت الفان هم صار عالي عندي كلش. فاضطريت اليوم راح ارجع افتحه من جديد واضيف له سائل تبريد، لان سائل التبريد لين فتحته انا ورجعت شديته ما بدلته فيبس. فاليوم الطريقة شلون نضيف سائل تبريد للسي بي يو. هسه نبلش. عندنا تحت درنفيسات نطلعهن. تحتاج طبعا درنفيس مثلث، وتحتاج درنفيس تحتاج ألينك. هذا درنفيس مثلث، وتحتاج ألينك هم عندك من نوع النجمة. طبعا النجمة مالته تقريبا هالحجم هذا. أول ما تجي عندك تفتح هذا الكفر. هذا طبعا سلايد الكفر مالته. لا عندك كارت تقدر تفتح بيها أفضل من شوف فتح مالته سلايد يطقن لي برا. هذا طبعا مثل ما قلت لكم انا منظفه. شوف شلون نظيف، جهاز نظيف ما بيه اي مشكله، بس نضيف له سائل تبريد. نجي عندنا الطريقه، نفتح ذن مال الفان مال الباور برغيين، وهذا يجي الينكي مثل ما قلت لكم، الينكي نجم همبرغيين. بس تحفظون، شوف ذني شلون حجبن شوية طويل، تحفظهن على مود ما فيه دك المكانات. هاي واحد ثاني. شوف هسه عندك هذا الحجم وهذا الحجم، كل واحد يختلف، يعني على مود لا تتيه عليهن تقدر تصبغهن. شوف هسه اني هذا حدده على مود اعرف هذا مال هذا، وهذا باللون الازرق اعرف هذا مال هذا على مود ما يدوخ علي. هذا عندك لينكي، هم نحدده بلون اسود لان هم هذا يعتبر من النوع الطوال ذني، على مود تضمن انه انت ما عندك مشاكل راس. هاي طبعا نشيلها. هاي يشتت الحرارة عن الجهاز. طيب عندنا ذني مال الفان يفتح عن الفان، وهذا يفتح الكبل. هسه احنا بعد شدنا نرجع من هنا. هنا عندك برغة همين، هذا جو اللزقة هم نجمة يجي. هذا برغة نجمة الينكي، هذا من فتحه اللي هو الوحيد يجي هيك لونه حجمه يصير كبير. هذا بعد ما عندنا شيء، بعد قلنا ما عندنا شيء. اوكي هسه نجي نفتح هاي مالها، هاي سلايد طبعا نطلعها سلايد تطلع. شوف طلعت سلايد، هم نخليها على صف. عندك السي دي ببرغة واحد اللي هو يجي درنفيس، هو الوحيد يجي شكله. هم نفتحه.
خليها على صفحة. الهارد سحب، هذا الهارد ديسك مالته. هسه شندك نفتح هذا. نفتح مال الفان ونفتح هاي هم. مال الفان حجمهن يصير طويل، حجمهن شوي يصير، هم تقدر تحددهن. ذني مال الفان طوال على مود ما تتيح عليك. هسه شو بقى عندنا؟ نفتح الكفر من الظهر مالته. هذا الكفر لازم نفتحه من الظهر مالته. هذا هم طق، بس احنا ورا ما فتحنا دنيش البراغ الطوال، هذا يطلع هم طق وياه. شوف فتحنا اها يصير طلع سلايد. هذا الكفر الثاني. طبعا هذا سلايد قلنا يطلع على الصفحة، طقه من هنا يطلع سلايد. شوفوا شباب، أنا محدد البراغ السود هذين على مود أعرف مكاناتهن. هذا على مود أعرف ذني السود أنت رجحهن وين ما كان. على مود ما تخمين هذا هم أسود عندك، والبيض احنا عايفينه على خطته. حبايب قلبي، هاي البراغي لازم كلها تنفتح، البيض والسود. يلا تقدر تطلع المجمع كامل. هسه بلش فتح البراغي. هسه انا حاليا راح اوقف لكم التصوير شويه على ما اكمل البراغي وارجع من جديد ابلش لكم التصوير. رجعنا وياكم حبايب قلبي. حبايب قلبي، هسه انا فتحت طبعا كل البراغي اللي موجودة. قلنا الأسود أشرنا عليه بالأسود على مود ما تيها. تريد أنت تأشر، تريد أنت تصورهن تصوير كاميرا، ما عندك مشكلة. هنا عندنا ذني البراغي، ذني ضاربهن أكساني، ذني يصيرن أصغر. شوفوا حبايبي، شوف هذا البرغي وهي هذا البرغي، هذا يصير أكثر، فأنا ضاربهن أكس على مود ما تيهن، على مود لما تريد ترجعهن ما تصيف عندك المكان، تشد لها برغي اكبر. لاني 4 طبعا يجن، شوفوا 4 يجن. هاي قبل لا تفتحها، شوف هسه قبل لا تفتحها اول ما تجي تشلي على شرطه. هذا الواي فاي، شريط الواي فاي فتحه تخليه على صفحه. شو بقى عندك؟ هاي الأشرطة سحب، هذا تسحبه سحب. هذا تفتح الكليبسة مالته، هاي الكليبسة السوداء لازم ترفعها يلا ينفتح، يطلع عندك بسهولة. هذا سحب، هذا سحبه سحب، هذا مال السيد. هذا سحب مال دقمة الباور. هسه ذن الأشرطة خلصنا من هذا. هنا عندك مال فان، هذا مال فان هم لازم يسحبه بهالطريقة. اوكي خلصنا. هسه هذا ما ينرفع عندك، حتى لو راح ترفعه ما ينرفع. عندك هنا براغي مثبتاته اللي هم اللي هي هاي البراغي هذول. هذا واحد جوا صايرات، طبعا ذن سود همي. انا الترنفيس مالتي ما بي مغناطيس حتى يلزم البرغي، نضطر انه نشلحن. انا مو هسه هاي حديدة لازمتها. هذين البراغي الاثنين قلت لكم عليهن. هذا واحد ثاني، هذا مكان الهارد
اللي هو هذا البيت مالته مال الهاب تقعدة الهاب. هنا هسه عندنا هذا المجموعة، ذني اللزقات أهم شي تحافظ عليهن ما يوقعن، هذني تحافظ عليهن ما يوقعن، حتى خاف بالتنظيف تنظف انه تتأكد من ذني موجودات. حاليا نفتح هاي الحديدة، هم برغيين، برغيينها البراغة مالتها تختلف عن البقية، هذا واحد وهذا واحد. طبعا هذا راح يكون اول فيديو لي على القناة مالتي. القناة مالتي راح تختص بالالعاب فقط، بس حبيت اوضح لكم هاي انه الطريقة مال التنظيف البلاي طبعا، وتضيفون سائل تبريد بنفس الوقت. هسه احنا خلصنا، فتحنا ما عندنا اي برغي. عندك هذا مال باور لازم تفتحه، الطريقة مالته شوية بيها صعوبة، اما تريد ترفع الخارطة وتطلعها، والافضل من هذا انه هو بمكانها وتطلعها. تحاول انه عندك شي منبل من تك صفحة السحبة على كيف يطلع لك. هسه خلصنا بعدها. فتح مال الخارطة شلون ترفع منها، طلعها هنا رفعناها. طبعا عندك هنا اكليبسه مال باور طابه لي جوا شويه قويه، ترفعها قطعت. هذا سحب. اوكي حبايبي، هاي الاكليبسه مال كهرباء داخله لي جوا، فهي المثبته عندك شويه صعبه بالحركه. نفس الشيء هم عندك هنا بلاستيكات على مود ما يصير الحراره قبل مباشره على المكثف. هذا الاثنين هنا همين، اهم شيء انه ذن ما يوقعن بالتنظيف. انا طبعا نظفته قبل يومين البلاي، نظيف ما بي اي مشكله، بس قلت لك واجهتني، قلت لكم واجهتني انه ما بدلت السائل. قام يطلع عندي درجه الحراره عاليه، وقام صوت الفان يصعد عندي، ما كان عندي صوت الفان يصعد. نظفته انه على مود السيدي قام ما يقرا، قلت شوفه. فهسه هاي الخارطه مالته نخليها على صفحه، راح نبين لكم انه شلون نطلع الفان. طبعا حبايبي ملاحظه عندكم، هاي الكليبسه مرات توقع، اللي ما يعرف مكانها هذا مكانها، هنا مكانها قاعدت. هاي هسه لما راح تفتحها، هذا برغي من راح نفتحها هاي الكليبسه راح توقع، فمن توقع راح تتيه مكانها انه انت وين كانت. هسه من راح نفتحها. هاي البارحة صارت عندي، أول البارحة من فتحتها ودخت بيها يعني بالقوة رقد، لما راح تقلبها وقعت، فما راح تعرف إنه هي وين. فهاي مكانها هنا. شوف الفان أنا منظفة، البرد مال الفان مال السي بي يو، الفان نظيفة مالته. الفان هاي برغيين، هذا واحد وهذا واحد تقدر تفتحها. هذا السي دي تقدر تفتحها من دن البراغي الأربعة إذا عندك مشكلة بالسي دي تنظفه تريشي. اما لا تبدل السي دي فعندك 4 براغي دني تشلع السي دي وتبدله. عندك هنا دقمة الباور، هذا اشتريت مالتها. السماعة الواي فاي بالوجه صاير، وهذا السي بي يو الباور مال الكهرباء. هم تقدر تطلع هذا يطلع هيك، ما عندنا بيه مشكلة يعني منظفه، ولا عندنا مشكلة بيه حتى فتح. فهسه كلها نعرفها على صفحة. ننظف العجين على السي بي يو، هذا نعرفه على صفحة من طلع. ننظف العجين مال السي بي يو على مود نضيف له عجين جديد. نجي البخاخ الكحول وكلينس، نرش الكلينسة، نحاول نوقع. هسه حاليا هذا نظف، أفها على صفحة. نجيب هذا على المذربوط، ننظف هذا على المذربوط على مود نضيف له كحول، نضيف له مادة مبردة جديدة اللي هو سائل التبريد. هسه هنا يجي دور تنظيف مال الليدان.
هذا نبي الحافة على مود نقدر نوقعها اللي هو هذا. اللي هو هذا كله نوقعه، ما نبقي منه اي شيء. طبعا اني من فتحته ما قربت على السائل مال التبريد، بس نظفته ورجعت شديته. بس صارت عندي مشكلة انه قلت لكم انه صوت الفان صعد وقام يحمى، وانا حاليا احتاج الى يعني انه ان شاء الله قلت لكم انا هاي القناة راح اسويها بس الالعاب، فاحتاج اشتغل عليها. للأمانة اشتغل على البي سي، بس بي سي سعرها غالي فمتوفر بس البلاي، فنلعب على البلاي. هذا طريقة الإضافة المادة المبردة حرف فيه. طيب اكو جماعة شو يسوون يخليها ويديرها دائما، بس هي الطريقة الصح الواضحة انه حرف في يدك هاي. نيجي على هاي شوي الوقت، نشيلها صار فوق. هاي القصارة ما يعرفها قبل نزلت. هاي صارت مو حرفي، صارت جبل، صارت مو حرفي. نظفها زين، ماكو بعد، ماكو ما نازل. هاي مايع طبعا، هاي الهيت صارت مايع، شو من الحر مايع، الحر مايع، مو من النوع اليابس، خالها بالثلاجة شوية على مدة بس. نمسح هذا النازل طبعا، ما نخليه ينزل أي شي. حبايبي هاي النوعية تجي مو يابسة مي، فما راح تفهم عندكم تضربها حرف فيه، لأنه خالها بالثلاجة، بس ما أدري بيها إنه هيجي لين صار. فأنتوا لما تجيبون حاولوا تخليها بالثلاجة شوية على مود تلزم نفسها. هسه حبايبي هاي ضفنا لها، نرجع نقعدها من جدة وجديد. جيب البلاي، نرجع نوجهها عليه. بيها هسه قاعد اوكي. هذا تمام. هسه نرجع نثبت هذا البرغي، عندنا واحد هنا. هو طبعا هنا بس واحد، هاي المجموعة بس واحد. نرجع نقعد من جدة وجديد، نشوف المدة، قاعد من جدة وجديد. كنت بحال اشرب نطلعها. طبعا نرجع هاي القطعة قبل لا انساها.
هاي القطعة لازم نرجعها ونرجع نقعد البورد. هذا البورد قاعد شكل فيشة مال فان. خلاص سميتها. شدنا بعد هنا طبعا ما عندنا اي برغي، ما عندنا. نرجع من جدة وجديد. قاعد هاي قاعد الفيشة مال الباور نخلص من عندها. نرجع ثانية نقعد هنا طلع الفيش هاي قعدت خلاص. نرجع من جديد هسه حبايبي، نرجع نقعد. طبعا سلايد ثاني مثل ما قلت لكم، سلايد هذا قعدت. هاي هم سلايد. هاي قعدت الوحيدة اللي هاي بيها كليبس، ترفعها قاعدها ننزل يعني خلاص. هاي هم سلايد. نرجع نجيب الأنتنة قاعد جوا هاي بس هنا هذا الشريط مالتها نقعدها. هسه حاليا خلص هاي خلصت المجموعة كلها. نرجع نشد البراغي من جدة وجديد، اللي مثل ما قلت لكم السود للسود والبيض للبيض انا محددهم. نجي نقعد اول شي ذني مكانهن مزعج، لان قلت لك كان النفيس مالتي في مشكلة انه ما بي مغناطيس يجلب بالبرغي. هذا واحد. اتمنى منكم حبايبي تدعموني باللايك والشير، واي شي تحتاجون ان شاء الله انا بخدمتكم، اللي اقدر عليه ما اقصر لكم ان شاء الله. هسه نرجع نشد البراغ. هسه حاليا راح اوقف التصوير اني على ما اشد البراغ واكمل وانا موت. نرجع نشتن الكفرات ونخلص من عندها. رجعنا وياكم حبايبي. هسه خلصت البراغ ان شاء الله. نرجع من جديد نشد الكفر هو مالته. صار كل البراغ شديناها بعد ماكو اي مشكلة. هسه نشد الكفر. نجي الكفر طبعا يكون الكفر هذا مالته ستايل، يجي منها يتلبس اول شي ويرجع يتقبض ضغط. نرجع نشد هاي الحديدة. هنا أنا هسه هذا شاخطين عليه بالأزرق اللي هو قصير شوية. نرجع نجيبها. هذا عندنا بالأسود همين واحد. هذا هم واحد بالأسود من طوال يصيرها.
هذين عندنا هنا المثلث الدنيا ذني يصير نرفعه طوال. هذا واحد ثاني. ثاني اثنين ثلاث وهذا واحد. هسه تقريبا خلصنا بعد ما عندنا مشكلة. هاي كلها رجعت. هذا هنا عندنا برغي، هذا الصغير الأبيض. هسه هذا خلص. نرجع من جديد، نرجع الهارد. راجع الهارد طبعا يقعد بهاي الطريقة. قاعدته بهاي الطريقة دفع لحد ما يبين عندك البرغي منه. يقعد البرغي مالته انظر. قطعة مالته ترجع سلايد. والبنات مالتها دفع. تقعد دفع. وهاي هنا تطبيق. هاي تندفع وهاي كبس. شلون صارت القاعدة مالته. نرجع عندنا هذا البرغي الأسود اللي هنا جوا اللزقة. هذا يجي مثلث. هذا يجي جوا اللزقة. هذا يبين لك ان الجهاز مفتوح لو لا. هاي اللزقة لا مشلوعة معناه الجهاز مفتوح. نرجع الكفر مالته. طبعا هذا الكفر مالته تطبيق بالوجه. شكرا حبايبي لكم على مشاهدة الفيديو، واتمنى منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات واللايك للقناة، واتمنى منكم الدعم للقناة واكون ممنون منكم. شكرا لكم من كل قلبي. يقعد من حافة واحدة. قاعدة من ورا سلايد طبقة. يدخل سلايد من ورا والوجه مالته يتطبق. هسه حاليا احنا خلصنا. يبقى عندنا هسه ناخذه للفحص ونشوف وضع الفان شنو مالته. وابقوا ويانا. هسه حبايب قلبي هذا اللي بدا يشتغل. ان شاء الله ما ابي اي صوت. حتى الدفع مال الفانات ماكو. تحس حبالك طافية. هذا اللي بلاي طبعا هسه اشتغل.